السلام عليكم احبابي خوتي، تبارك الله عليكم. Voilà، احنا معكم كيف العادة، حصة l'entraînement كنراطيوهاش. كما قلت لكم، الانسان اذا بغى ولا كانت الارادة والرغبة راه غيلبس السبرديلة وغيخرج يتريني، ولو تسخن غير 10 minutes ولا 15 minutes، لو اللي كاين، ولو غير في الدار. المهم الانسان يخرج يتحرك، يدور فيه الدم ويغسل. انكم انا كنقول الجرا entraînement كم غتمشي تشوفها psychologue. والله قسما بالله هذه بالتجريب. Voilà، اليوم الهضرة ماشي على هادشي، جاي نقول لكم بان l'entraînement ونوريكم l'entraînement ديال اليوم مختلف على البارح. البارح كانت عندي 15 كيلومتر footing endurance، ça veut dire المهم كنمشي في ال rythme ديالي ديال 4:30، مشيتها 34 في الكيلومتر. اليوم مختلف، عندي séance نقولوا غندخل بنسميه 25 دقيقة، 25 minutes échauffement، لأن ديما خصنا نسخنو باش ما نتعرضوش لشي إصابة. كنسخنو نساليوها، كنجبدو، كنديرو les étirements، تلقاو واحد quelques lignes droites، واحد 100 متر كتمشيها rapide، كدير 4 الخطرات comme ça باش القلب يطلع، باش من تبدا ال séance ما تبداش نقولوا حنا على الخوا، ما تحسش بهذيك الجعله. Voilà، اليوم عندي مور 25 دقيقة ديال l'échauffement غندير 10 ديال les in in، دقيقة بجهد، دقيقة بلاتي، موراها عاود تبع ليها 10 ديال les 30 30، 30 secondes بلاتي، 30 secondes بجهد. Voilà، نقولوا بسرعة. المهم اليوم ما غاديش تكون قاصحة، غادي نمشي alors 10 كيلومتر. Aujourd'hui je force pas trop، ما نفورسيش بزاف، لان علاش؟ ان شاء الله الا بغى الله عندي compétition ديال 10 كيلومتر الحد الجاي ان شاء الله. لهذا اليوم عندي الخدمة خفيفه، ما قاصحاش بزاف. المهم هادشي اللي كاين حبابي. Voilà، وكنوجه ال message ديما سائقين الشاحنات، camioneros، les routiers، نوضوا تقعدوا، نوضوا جريو، ما تقولوش بان ما عندناش الوقت. راه الوقت انت اللي كديرو، ماشي هو اللي كيديرك. وان شاء الله باذن الله الحصة الاولى الثانية غتولي ديما تقلب على السبرديله. وماشي بالخصوص خصني ديما نتريني، ولو غير 3 ايام في السيمانة، ولو غير يومين، ولو غير نهار، يوم على يوم تتولي تريني ان شاء الله وتكسب الصحة ديالك. لان كما قلت لكم البارح في الفيديو، راه الكرسي غيخرج لكم على الظهر، غيخرج لكم على الركابي. تحركوا شوية وما ديوهاش مني قلة الصواب. Allez، تهلاو لي في راسكم، ciao ciao. Voilà، on a fini la séance، الحمد لله دازت الامور بالسلام، اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يوفقنا ان شاء الله في ال compétition الجايه. الرجيلات هما هادوك، نتمنى من الله تكون la forme في la compétition. يلا خوتي حبابي، خليتكم دابا نمشيو ندخلو ان شاء الله باذن الله، ايوا نعالجو شويه، قال الاخر المعالجه، après ان شاء الله الى العمل. Allez، تبارك الله عليكم. السلام عليكم خوتي الحباب ديالي، تبارك الله عليكم. احنا معكم عاود في العمل. انا الاجواء. كيسرجيو لينا. Voilà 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 خوتي حبابي، تبارك الله عليكم، دعوا معنا، الله يسهل على كل واحد. ايوا كيف ديما ال message les routiers، les camioneros، شوافريه، سائقين شاحنات، تبارك الله عليكم. Bonjour ليكم. حاولوا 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 تموتيفاو وتنوضوا شويه، تحركوا وترينيو شوية وديروا la salle. المهم ماشي المهم هو غير الجرا، كاين la salle، كاين حويجات، كاين امور اخرى. Allez، estoy aquí por motivaros para entrenar. Allez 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 les gars، ciao ciao ciao.